ها وليدي تعال قول لي تما لا هي كاينه، هي وسالات الدنيا. يا وليدي. امي قلتي؟ يا ويلي استغفر الله العلي العظيم، الدري ندوي معاه هو سارع عليا عجول الاخرة. تعال قول لي يا وليدي، تعال بغيت نعرفك يا وليدي، من حياتك تقلبات، ما داك ولدي اللي كنت نعرف ما بقاش، داك الضحكة اللي كانت لك في وجهك، تما الحياة شاتات العدة وسالات، صافي صافي انتهيتي انت من الحياة تدوي. الوالدة ماشي هكاك، انا مع راسي وصافي، راك عارفه ما اول مرة والطلاق وكلشي تخربق عليا والولاد تخربق. يا ربي، راه قال لك ما دار الزديه ودار حداها الطلاق، كون ما كان الطلاق يفك كون راه مشكلتنا مشكلة، كون راه طيح اكثر من النايض. راه ربي دار لينا الطلاق حدا ما لاقتش الباب الحباب تفكك الله وليدي، وحياتك ضاعت لك بلا ولاد، باغي تبقى شاد وحده بحالها زوفريه بحالك بحالها، لا ولاد لا وتاد. تماك عا قول لي ماك بالنهار مشات وانت مغبون. صافي امي نسيدي هاد الهضرة هادي، زيدوا لقيتك داويه مع الجاره، فاش داويت شوية؟ ويلي الجاره، ديك الجاره قالت لي نضرا فلانه فين خرجت ما بقاتش تبان ليا، قلت لها فكنا الله بكري، قلت لها الله فكنا من هذيك المجحومه وفك ولدي منا، راه عاد اللي كنشوفك ما عاد حازن عليها ولا الله اعلم. ما حازن ما والو الوالد، انا اصلا راه كنت تعرفت لواحد البنت وخديت من عندها النمرة وداير معاها اليوم يعني نتلاقى انا وياها، ولكن ما عرفتش راسي شي يقول لي. واش غنقول لك وليدي، مزيانه هادي زوينة، كلام زوين قلتيه ليا، ها دابا خاصك تضحك وتفرح، من الله غادي يجيب لك الله شي بنت الناس فين تبان هادي كتمضيع لك حياتك، لا ولاد لا هادي لا ديك. حنا باش عرفنا الوالدة هي تكون ما كتولدش هي ومستقبل مزوج وفي الاخر نتقرب. قراو الباس علينا، مالنا وليدي حنايا غادي نطيحوا في عاكراتو. وصافي انا غنمشي دابا راني داير معاها. اييه. نلبس جاكيتي ونهز شكارتي باش من تماك نمشي للخدمة. سير وليدي سير بدل حياتك، دوك الله يطيح لك الله في بنت الناس فين تبان هي تنستك في كل شيء. انا داير معايا بالخير، انا الله يسهل عليك. الدريه غنقصد معاها المعقول نيشان، ما نبقى ندور انا وياها ما نتساراو في قهاوي ما حتى شي حاجة، راك عارفاني انا كي داير ديما المعقول نيشان. شوفوا وليدي الله يسر لي، الله يعاون سيدي ربي يعاجج كلمة دوي معاها غدا تقول يا امي يلاه تخاطبي غدا غنديروا العرس. صافي ما قلتي كلام. صافي سير وليدي الله يمكنك كنتي سير سير بحال هي اللي كاينه في العالم، تقولي ما حتىش دايرة لك وليدي عاد ضروري اخي عليا داك، يا ربي يسر لك في هاد بنت الناس، او نمشي غدا ندير الخطبة دغيا. السلام عليكم. سلام، لاباس؟ اسمح لي تعطلت عليك شوية. شوية ماشي بزاف، واش ديرك الخدمة؟ الصراحة راك عارف الخدمة ديال ال pâtisserie ديما كتاخذ داك الوقت، خاصك تسالي، خاصك دير ال ménage، باش ما دير ال ménage كتمشي الصباح. معليش ان شاء الله ربي غادي يعفو لك من هاد الخدمة هادي وغتبقاي غير في الدار ان شاء الله الا كتبوها. علاش زعما تلقى لي شي خدمة جديدة؟ لا غادي نلقى لك واحد الحاجة احسن من الخدمة. المهم انا راك عارفه اول مرة وقفت عليك وخدت من عندك النمرة، قلت لك راني ما باغي نتفلى ما والو، انا معاك المعقول، داكشي علاش درت معاك دابا وبغيت نهضر معاك في هذا الموضوع. هي مرحبا. المهم انا راني ناوي كل حلال وبغيت نتزوج، ما بغيتش نبقى ندور انا وياك في الزنقة ونتفلى عليا نتفلى عليك. الصراحة انا عييت من ديك التماره وكنفيق مع 6 الصباح وكنخرج ديما حتى 7 ديال العشية. المهم انا راني déjà مزوج ومطلق، الا وافقتي بيا وقبلتي عليا وكاين غير انا والوالدة مرحبا بك من الناس، انا ما باغيش نبقى نتفلى بك ونجي نتزوجك مباشرة. ولكن انا عندي شرط واحد اللي هو اللي بغيت نعرف. صافي. مرحبا، شنو هو الشرط ديالك؟ دابا انت هذيك السيدة اللي كنتي مزوج بها اللي كان فيه la faute انت ولا هي؟ اودي بين المراة والراجل ما عمرك غادي تفهمي. هي كيقول لك يعلم الله. هذيك بنت الناس ما قبلاتش، ما وافقاتش بواحد الشروط، ولات باغا تلعب شي لعب كبير، وداك اللعب انا ما خدامش ليه. صافي وما تفاهمناش وكل واحد شد الطريق ديالو، انا ما غاديش نلومها هي وما غنلومش راسي انا، وهذاك الشيء بالمكاتب ربي ما وفق الرواس الا باش ترتاح. هاد الكلام اللي قلتي كامل عندك فيه الحق، مادام انت دابا ناوي المعقول وباغي تدخل من الباب مرحبا بك. حبك الجنة تتي راه باينة فيك بنت الناس، داكشي علاش انا جيت وقفت عليك ونويت معاك الحلال. راه نفس الشيء، داكشي علاش عطيتك النمرة ديالي، حيت بنتي ليا داخل فوق راسك ودري ثقيل، ماشي بحال شي وحدين كيجيو عندي ال pâtisserie كيبقاو يتفلاو، بقاو يقولوا شي هضره ما كتعجبهمش. المهم حنا دابا بلا ما نبقاو نمشيو نتجاراو ونجلسو في القهاوي ويعلمونا الناس غادي والجاي. صافي الكلام اللي بغيت نقوله لك ديال المعقول راه وصلته لك، انت سيري فكري مع راساتك وهضري مع الدار ونديروا شي موعد ان شاء الله ونقضيو الغرض. صافي واخا ان شاء الله بيناتنا التليفون. لا ما نبقاش شادك. يلا بسلامه، تهلا في راسك، bye bye. سلام. صراحة جربتي عندنا في هذا الزواج، كنحس براسي ما مزوجين بحال ما مزوجينش، كتقولي لا لا شهر العسل لا العرس لا، خلي داك الشيء في السترة باش ربي يديرنا فيه الرزق. علاش؟ بالعكس، انا راه كنبغي الحاجة اللي فيها الصداع وفيها الرواج وفيها الغيط وكلشي حاضيك. حنا دابا يلا مزوجين، نرتاحوا بعدا، نعطيو راسنا الراحة التامه. ماشي حنا يلا ديك الروينه ديال العرس والتماره وجري عليا نجري عليك، غنزيدو نكملو بالسفر. نجلسو مع راسنا ونختاروا البلاصة اللي بغينا. والله الا بنات الناس بحالك قلال. اصلا هذيك الاولى اللي وقع لي مع المشكل وطلقت منه. مالها؟ النهار الاول لا قالت لك دير لي العرس وتجيب لي 4 من الحاجة وتذبح لي الضروبه وعطيتها 3 المليون في الصداق والناس وكلشي حضر العراس والدرديك وكذا، وفي الاخر هي شدات قلت وانا شديت قلت. ويلي، من نيتها؟ ايوا، انا بالعكس. النهار الاول ما فقتش. شوف، الزواج راه الدوام، مبقاتش تشرط عليك جيب ليا دير ليا. حيت حنا راه غنشوفو الدوام حياتنا من هنا لقدام، نحطو الراس على الراس، نتهلاو في بعضياتنا، نحنو في بعضياتنا. كيقول لك الزواج ليلة تدبيرو عام. داكشي اللي كاين. بنادم النهار الاول يفكر عرف راسو فين غيحط رجليه. كما انا الحمد لله ربي جابك ليا بنت الناس وظريفه. هادشي النمرة ديال التليفون عندك، الحاجة اللي بغيتيها صيفط ليا واتساب، صوني ليا نجيبها لك. لاله واخا نكون وسط من الخدمة نحط الخدمة ونجي نصيفطك هادشي الاولى. لا خطيك عليا. تهلاي ليا في الوالده. صافي، شوف، كون هاني. المهم دابا راه ماشي غير بوحدك انت، المهم مشيتي انا. ولا لا، الله يخليكم لبعضياتكم، تهلاي فيها آمين. وتهلا فيك، وهي راه تحسبك بنتها وتيقول لها ميمتي، وحنا عائلة وحده، والحاجة اللي بغينا حنا نتقاتلوا مع بعضياتنا، تعطيني وانا نعطيك والوالدة تعطيك ونكملوا بعضياتنا. صافي، يلا. كون هاني، الله يعاونك ورد البال راسك. امين. وقول لي شنو بغيتي ندير لك الغدا. اللي درتي. الله يسهل عليك يا ربي. نوض دابا نجمع الروينه. الله يا ربي، صبحت مطحطحه قاعده. يا بنيتي. نعم خالتي. هاتي مصبحتي صباح الخير. مطحطحه، اللي سمعاه مطحطحه يقول لك طيحتي لينا تبارك الله الكوزينة من الفوق لتحت حكيتيها. بغيت غنقول لك بنيتي وما ديريش مني قلة الصواب، شتي بنيتي مع الصبيح طالقه هاد الشعر وحو هادشي اللي كتبان لي راه ماشي ما لبس ما والو، هذا ديال الدار، ولا انت كتشطبي يلاه غتشطبي مع شعرك اللي طاح في الارض. خالتي، انا حيتاش باقا يلاه تزوج دابا يومين باش مزوجه، وقلت بلا ما نبقى جالسة نوض نعاون خالتي. اييه بنيتي، باقا عروسه تبارك الله، خاصني عاد ندق عليك ونجيب لك الفطور حتى للبيت. اتواكدي معايا بنيتي، عارفي هاد الدار حنا كنوضو بكري نشقاو ل 11 راه كتلقانا سالينا ونعاودو الفطور ديال 11، كنديرو ديال 7 وديال 11. فهمتك، حيت دابا حنا عندنا في العائلة بحال مرت خويا دابا ملي تزوجات بخويا هذيك السيمانة كلها ما خليناش كاع تدخل الكوزينه. اسمع بنيتي، ما تعطينيش انايا تفاصيل داركم ولا تفاصيل مرت خوك. مرت خوك راه بقات في داركم، هذه راه دار اخرى غتنظمي فيها حياة جديده. صافي واخا. ها؟ صافي، ما يكون هو خاطر. صافي، من هاد النهار ديال اليوم الزيف للشعر والتزاره ضروري ديريها لحوايجك. واخا صافي. باش تكردي وتجمعي وتشنقوا عليك عظامك اللي قلتي شوية مرخيين ليك. دابا انا راه ما جمعت الشعر غير حيت ما عندي لا bande لا filet، ما جبت معايا حتى شي حاجه، راه باقي. كاين الزيوف، بغيتي زيف بغيتي دره انا غنجيب لك دره. ما ديريها على كنديرش انا راسك. الزيف في الدار، علاش غندير الزيف؟ مازال نبغي نخرج ديك الساعة ندير الزيف. علاش بنيتي تبغي تخرجي ديري الزيف؟ ولا في لا، الدار عجبتني ديري شي حاجة الزيف، راه ديال العجينة راه الخبز راه العفن، تعمري لك كاس ديال اتاي الا قربتي لها يدك شعرك. انا كندوي معاك راه ذنوبك على راسك ومبقاش تزغبه، راه ما يتلومي غير راسك، انا كنقول لك. شيك الحالة هادي، انا كنت زعما كاينه باقا عروسه غتقول لي صباح الخير، غدوي معايا زوين، ولا تكون غير معصبه. داكشي علاش هضرت معايا بحال هكا. ماشي مشكل، اصلا بحالها بحال امي، اصلا في المثابة ديال امي خاصنا نحترمو داكشي اللي قالتو لي هو اللي ندير. متنابي راه بحال امي، على راسي وعيني. هذيك الوالدة شي مالك شاده في راسك؟ يا وليدي، اش غادي نقول لك، السيف ما نشد هذا الراس، ماشي نشد على راسي، راه خاصني نشنق راسي على غديدك وفقستك وفكرتك ما عندك زهر. مالي مهمش، مالي اللي ما عندي الزهر؟ انا الحمد لله بخير، مزوج، ضاحك، ناشط، المهم انت فرحانه، حليمة مهليه فيك. ويلي، بغيتو جواج الهم وجواج القهره وجواج الدل اللي طحتي فيها وليدي. قول لي هذيك الصريمه اللي جبتي ليا منين تنوضي مضاربة ليا مع زغيباتها ومقابله ضفارها وتحك فيهم واحد المنشار، تحرد تحرد تحرد، ما عرفتي اش كدير. تدوي وليدي، هاتي راه الاولى واقيلا غنبقاو نطرحموا عليها على هاد الكارثة اللي جبتي ليا الاخرى. علاش المهم شي مالات الاخر هادي مقابله الزواق راه منها من الجيله، يعني ياك تي مهليه فيك، كطيب لك حاجة اللي باغاك تجيبها لك، راه صافي. هي من جيلها وليدي. على من وليدي انا جايب لي انا وحده يلاه هنايا يلاه تبغي تقابل لي على راسها. وليدي اللي بغات تقابل راسها تمشي تقابل امها، لا تجي عندنا تبقى تقاس فيا وتفكر فيا. انا باغا مرا اللي تعجن، باغا مرا اللي طيب، باغا مرا اللي تقوم بالدار وتنقي وتنظف. هذه منين ما تزيد تلقى زغاب هذه علينا فوق الميداد، عينينا في الخبز. اش كتقولي الوالده؟ واش السيدة ما كتشقى ما كدير والو؟ يا وليدي فين كتشقى؟ تبانت لك الدار نقية كون كتسحبها قال لي عندها دراعو. كل ما مهمتك تنوض مع 6 الصباح ونوض نكرد ونقول ما كردت، ها وهي دير في العفن وانا نحيد. تالي انا وليدي غنبقى انا صابره. واقيلا غنقلب معاها وجهي، غنقلب معاها الفيسه. السيدة شي ما كنتعامل معاها خدامش. مزيان ومهلي فيها وكنقول لها غير الكلام الحلو من فمي، والدريه يقول لي ما بقاش باغا تشقى، ما بقاش باغا دير والو، جاب لي التليفون. حتى حاجة وليدي، النهار كله هي مع واحد بنت خالتها. الو فين مشيتي؟ الو كليتي في السناك الفلان فلاني، مشيتي القهوة الفلان فلاني. حتى وليدي بغيت تقول لي هذه فين كابره؟ شي مني برا كتبدا تهضر على السناكات والقهاوي. صافي الوالده انا غنهنيك منها. ها؟ صافي ارتاحي. المهم انا اهم حاجة عندي هي راحتك وتكوني انت بخير. حيت النهار الاول انا شرطت عليها قلت لها امي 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 امي. عارفني وليدي انا عندي العصب، كنشرب الدواء، عندي السكر، كنبغي ناكل في الوقت. هي كدير ليا الضرب. تبقاي تعصبي في راسك دابا ونبقاو نجيبو لك في الدواء وتبقاي تمرضي لينا ونبقاو حنا اللي خاسرين. صافي ارتاحي انا غنهنيك منها. انا غنرتاح وليدي، انا غنرتاح، انا عمرني ما نرتاح. مني دخلتي لي ديك الكارثة للدار عمر راحة ما غنشوفها معاها. دابا صافي حيدت طلامط صبنتهم تهنيت، هما كرمو مخاتها هما رجعهم لبلاصتهم صافي وانا هاني. انت ما كتحشميش ولا شنو؟ مالك نبيلة، مالك على هاد الدفعة هادي؟ كيفاش مالك؟ راه انت اللي مالك. ها واش هذا وجهك ولا كفاك؟ ولا نتوما العيالات تقول لي ما كتبغوش يطبطب عليكم، ما كتبغوش يقول لكم كلام حلو. انت ما كنتيش تنوضي مع الصباح شاده ليا التليفون، ما طيبي ما تعجلي ما تصبي ما ديري حتى شي حاجة. المهم راه كبيرة وديري داكشي، ياك ما واقيلا باغا دير لي بحال الاولى. شتي نبيلة هادشي كامل اللي قلتي ديال انا ما كنديروش راه هو اللي درت. فقت وزدت الفطور عجنت. لعنة الله عليك، لعنة الله عليك. وكتبغي ديري معايا هاد الهداوه وتبغي ديري معايا هادشي بحال ما هكا. امي كتكذب عليك ولا شنو؟ انت نبيلة هما طلامط. طلقي هادشي. يلاه كرمو. هادشي راه امي اللي دارتو، ما كتكذبيش. انت كان هو تبقاي تعاودي ليا كندير كنعاون امك كندير لها الخاطر. سولها سولها، نهار اللي سولتها حمرتي لي الوجه معاها خليتها تعاير فيا وتعايرفك. نبيل راه هادشي كامل درتو انا، والله ما نكذب عليك. شوفي شوفي. ويلي نبيل اش درت انا؟ راه ما راه ما درت كتبغيش والو. المعاملة الزوينة. راه واقيلا انتيا تبان لي واقيلا غتخرجي فيا اكثر من داكشي اللي خرجت فيا ديك النهار الاول. ودابا غطيبي وغتسقاي وغديري كلشي اللي قالته لكم امي غديري من عينك غنطقوا بالك. كتسمعي ولا ما كتسمعيش؟ كندير كلشي انا، ما تبقاش تقارني مع شي واحدة اخرى. راه كندير هادشي اصلا بلا ما تقولوا لي امك، راه واجب عليا اننا غادي نوجد لك ماكله تكون سكتي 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 سكتي، ما تبقايش تهضري بزاف. عطيني غير فرصة انني نبين لك راني ما دايرة والو. علاش بينتي كتبقى تقمع ليا فيا؟ بينتي ليا امي قالت داكشي كله قالته. واخر مرة شوفي لاخر مرة جاي نهضر معاك في هذا الموضوع، عرفتي المرة الجاية تجي عندي الوالدة وتقول لي راك ما كتلقيش وما كديريش هذاك الشيء اللي قالت لك، ما غاديش يعجبك الحال معايا. راه بلا ما كتقول لي راه كندير هذا الشيء، علاش الظلم؟ ما فهمتش انا واش هذه مرا بعقلها وبركة كتكذب عليا وبغات تجبد لي الصداع معايا. علاش هادشي كامل؟ علاش انا اش درت ليها؟ اللي بغاتها كنديرها ليها، وحتى الحاجة اللي ما بغاتهاش هي كنديرها بلا ما تقولها ليا. شات الحقره هادي. أوف. اللي يدير شي حاجة في هاد الوقت يتسمى ما مزيانش. سري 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 نيت. حشومه عليك خالتي، قولي لي انا اش درت لك؟ واش انا ما كنشقاش؟ لا ولي بنيتي باين شقه، باين من الصباح ان شاء الله كتنوضي طيبي الفطور وديري مليويات ولا تعجني مخمارات، ياك عاد تنوضي مع الصباح تحكي لي على واحد جوج باريزيانات من ديريهم تحت الطابق كنت تمي جاية طالعه. ها تدوي هذاك هو الشقة عندك تي. ما وجدتش لك خالتي الفطور والباريزيان قلت لي انت باغاه، ودوك الطلامط شكون اللي صبنهم وشكون اللي هبطهم لتحت طواهم؟ علاش كتقولي لي انا راه ما كندير والو كاع؟ ما كديري والو. خليني كاع بعدا من هادشي كامل. قولي لي بالسلامة والرحمة على تي بالسلامة 6 شهور هادي وتي عندنا، شتك ما خرجتي توحمي، ما شتك ما شت امارات ولاد. حنا راه الاولى عارفه علاش طلقها ولدي، راه طلقها باش تولد لي الولاد، ماشي غيبركوا وياه بحال شي زوفرينه في الدار. حنا يلا تزوجنا واصلا باقيين صغار، والولاد راه نهار غادي يكتب لنا الله سبحانه وتعالى راه غادي نولدوهم. ويلي اللي باقيين صغار، كيفاش باقيين صغار؟ انا راه ولات بنيتي عندها 16 عام، ها باقيين صغار. صغار عندك عدتي، راه عندك 24 عام، راه حق عليك راه دابا كيما تجي كيما تولدي. انا راه باغا نشوف ولاد ولدي محدي باقا حيه. ان شاء الله خالتي، نهار غيكتب راه غادي نولدو. وزيدوا ديك الوقت ديالكم نتوما راه ماشي بحالنا حنا، راه ديك الساعة كانوا كيتزوجوا صغار وكيولدوا تبارك الله بزاف ديال هي الولاد. غتعطيني درس. اما دابا خالتي راه المسؤولية وبزاف ديال الحوايج تغير. وبنيتي عري على دراعك ولي نوضي بكري ونوضي عجني ليا الخبز سخون. انا مابقاش بغيت داك الخبز البارد اللي كنتي تجيبي ليا من الحانوت، 100 واحد 100 ايد دايزه عليه. انا خالتي راه قلت لك نعجن، قلت لي طلعي بعدا بداي بالطلامط هما الاولين باش تركبي الطلامط الاخرين اللي مصبنين. وباش كتفقسيني عابدك راني درت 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 وانت شي حاجة ما درتيها. علي سمع هاد الهضرة يقول بصح نيت ظالمه عدوزتها. خالتي راه بصح راك غلطتي في حقي وقلتي لنبيل شي هضره اللي ما كايناش، وجا كيغوت عليا وكيضرب فيا، عمره ما حط يدي عليا. وراه نقول ليه راه ولدي هذاك ومن حقي نهضر معاه. وتا دابايا جا القول اللي غنقول ليه على الولاد اللي ما كتولديش، باش تا هي ما ولدتيش البابا الحباب راه باقي شي 10. الولاد خالتي واش دابا حنا مشينا عند الطبيب عرفنا شنو كاين؟ يقدر يكون مازال ما اش يكون مال ولدي؟ بغا تقول لي ما كيولدش ولدي؟ كيولد تبارك الله. ما كنتش حنا ما هادشي. عندناش عائلتنا العاقر. وخالتي انا راه ما قلتش هادشي، دابا انت كتبغي تقولي لي شي حاجة انا كاع لا راه شفتها بغات تخرج لك من فمك وحلت. لا خالتي قلت لك زعما نمشيو عند الطبيب نشوف واش غيقول لينا. الطبيب عاوتاني الاولى الطبيب والثانية الطبيب. نبركو حنا عفليسات اللي نبردو نديهم حنا للطبيب. حنا ما عندنا ما يدار، حنا ما ناخذوش وحده ساهله ماهله عاد تجي تخرج تبرزز. وراه ان شاء الله غادي نولدو، علاش لا؟ باينة فيك بنيتي تاتي باينة بنوارتك وصقعه باينة ليا من جبهتك. انا صقعه. وخليته يجي عاوتاني ونشدو نحرشو نزل ليه حتى هو على دوك الودنين باش حتى هادي ما كانش فيها يصيفطها يجيب مربينا تياتي يكون في الخير. نبيل ونبيل اي تقعد نوض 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 فاق من القلبه. خدام شنو الوالدة اليوم؟ والتعرض ندوي معاك حتى حنا في الخدمة بقات بونا على الخدمة. مالك الوالدة اش كاين؟ اسمع اسمع اش غنقول لك، خلي عقلك مزيان وانت راه بارك ناعس ما على بالك تبارك في دار غفلون. مالي امي مشي اش داير؟ مالك هذيك الجنيه اللي جتي اللفعه اللي تنوض تقول لك انا ما يجيب الله الاولاد ما باغاش نولد دابا الاولاد يجيبهم لي الله مال انا يا سيدي ربي. هاد شوش بقيت كتشرب ها هو الفانيده وليدي حصلتو عندها هذا دابا جابو عندها. كيفاش فايده امي؟ ديال هاد الفايدة راك هاد عارفاني الفانيده ما وليدي ديال العيالات كيشربوه ديال الولاده. ديال الولادة باش زعما يولدوا ولا شنو؟ باش ما يولدوش. دابا انا مراتي كتشرب فانيده باش ما نولدش. ايوا وباك كتقول لي واش غندير خالتي حنا كنطلبوا في الله. تطلع حرام. حرام دابا يا امي الفلا. دابا امي هادي علاش كتقلب؟ دابا قولي انت علاش كتقلب؟ بغات تحرمني من الاولاد؟ واش انا نطلق الاولى على قبل الاولاد والثانية حتى هي كتشرب لي في الفريد؟ علاش امي انا هاد الزهر عندي بحال ما هكا؟ علاش امي انا باغي الاولاد وباغي نموت على الاولاد ومراتي دايرة لي هكا وانا محاربة من حتى حاجة والفلوس كاينه كلشي كاين. وليدي باغا تبقى الدور، باغا تبقى غادا عند خالتي عند عمتي عند جدها هي الدور، هي كل مرة غادا لابسه لبسه وغادا. راه قالت لك الاولاد شكروها اش بغاتهم؟ قالت لك دير بهم يشدوها، قالت لك حاجة ويشدوا على الحوايج. واش باغاني النهار الاول امي؟ ما عرفتش النهار وليدي. الاول اش باغاني؟ النهار الاول تقول لي ما قاداش على الاولاد، النهار الاول تقول لي الاولاد لا ولادتهم غيهشكروني غيكبروني في العمر غيديروا لي يفعلوا لي ما ناخذهاش النهار الاول. دابا امي قولي لي اش غندير معاها؟ شنو غندير معاها؟ اش غدير معاها؟ ايوا شوف اش من حاله وليدي، حتى اللي جبتي ليا النهار الاول وحتى اللي بغيتيها وحتى اللي ديك النهار قلت لك انا صيفط لدارهم. دابا قولي لي نصيفط لدارهم صافي ما عندي قادي ما ندير معاها طلقها. وراه فيها الكذوب. وامي الا طلقت دابا نجيب وحده اخرى. تجيب وحده اللي غتولد احسن منا وخير منا، راه باقا تزوج 10 ما كنتش حدك فعمرك راه باقي عا صغير. وانا امي غنبقى نتزوج طلق والناس حاضياني والعينين والضحك. وهذه شنو كتسطع علينا السيدة هي تولد تقول لك انا راه كنتسنى في سيدي ربي تيعطيهم ليا، ها وتفلي عليا انا ودايراني قرضه. راه كاين بصح امي عندك شوف الحق. وليدي مشيني ما شتك انا، خليني دابا نوض ونوض ليها وتفرجني فيها نوض. هذه اللي جايبها انايا ونتقاتل معاها ومخلي ما جيب ليها وفي الاخر تشرب لي انا الفانيد باش ما تولدش ليا وتحرمني من الولاد، ما عندي ما ندير بها والله العيالات. حليمة نعم. اش كديري تير؟ كنت كنغسل في الماعن ونشفت ونصافي ورجعتهم بلاصتهم. وما كتحشميش؟ ها قولي لي بغيت نسولك ماشي حشومه عليك، انا شنو مخصك من شي حاجة؟ لا. عمرك قلتي لي جيب لي شحال من الزنقة وما جاتش لك؟ الصراحة ديما مالي فيا واللي بغيتي كتجيبها ليا. علاش كتشربي الفانيد؟ علاش كتشربي الفانيد؟ هاد الفانيد علاش كتشربيه ديال الاولاد؟ هذا ماشي ديالي. ماشي ديالك؟ ديالك كتشرب امي؟ ما ها؟ كنشربش فانيد امي ديالي. الراجل اللي كان عندها مات الله يرحمه، الاولاد اللي غتولدوا معاهم واقفين قدامك ها؟ راه ماشي ديالي شو انا معنى؟ الله يهديك، وانا راه عمرني ما شريت كاع وقولي الفانيد. لي اش من ذنب درت فيك انا بنت الناس؟ اش من ذنب درت فيك انا تحرميني من الاولاد؟ راه ما ماشي ديالي يا نبي، الله يهديك. دابا زيده كتنافقي، زيده كتنافقي وكتكذبي عليا، ها؟ ما كذبتش والله، ما كنكذب عليك يا نبيل، امن بالله، راه الله احسن مني وحسن منك. هاد الفانيد ماشي ديالي واول مرة كنشوفو. امي قالت لي كلام ديال الحق، وامي ما تكذبهاش انا وعمرني نكذبها، واللي غيكذب امي ما عندي ما ندير به. وانتي وليتي غير زيده ناقصه عندي في شوف الدار. عليا، راه ماشي ديالي. سكتي. واش هي كتبقى سكتي اللي كنت كنهضر معاك. معاك. النهار الاول جيت عندك انا تلاقيت معاك في الزنقة، ما بقيتش كندور بك القهاوي، ما بقيتش كنديك من بلاصة لبلاصه، جيت تزوجتك مباشرة وجيتك للدار باش تولدي لي الولاد، باش نديرك المراة ديال الدار. سعادتي ماشي ديال الدار، انت ما تستاهليش تكوني مراة، وانت من دابا راكي مطلقه. يلا زيدي غطي عليك المات، زيدي. اش درت لك؟ زيدي زيدي انت. ويلي بلاتي لبس حوايجي، مالي اصلا اش درت لك؟ والفانيد راه ماشي ديالي، واش انت مالك مريض؟ واش امك انا فين ما كتجي ما كتلقى ما يدار كتكذب عليا وانت كتيقها. انت اكبر كذابه واكبر منافقه اللي مخلياني بلا ولاد وحارماني منه، وما غاداش تبدلي حوايجك وغتمشي تخبري كماتك بهاد الحالة باش كاع الناس يضحكوا عليك. واللي غيقول لي مال مراتك خارجه بحال هكا كنقول ليه مالك، انا باري منا، باري منا اللي باغا تحرمني من حشومه الولاد. عليك، حشومه عليك انت وامك، الله ياخذ فيكم الحق، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم بجوج. غمزوني. ضيعتي لي عام، سكتي خليني نهضر، وقفينا. ضيعتي لي عام، عام من حياتي وانا كنتسنى اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، وفي الاخر نجي نلقاك كتشربي لي الفانيد باش ما تولديش. حيت انا راه خرجتي لي على حياتي وغصبتيني بشبابي وتعديتي عليا، لا انت لا امك، عمرني شفت النهار الزوين مع ديك امك، الله ياخذ فيها الحق. سكتي، ما بقاش باغي نسمع صوتك، ما بقاش باغي نسمع صوتك. انت بنت الزنقة وتستاهلي غير الزنقة اللي باغا كتشربي الفانيد، صعبة راسك مكاتب معاك وداير معاك الحلال، وفي الاخر تضحكي عليا وتشربي لي الفانيد. دابا تشوف ذنوبي غادي يخرجوا فيك، لا انت لا امك، حيت ظلمتوني وتعديتوا عليا، الله ياخذ فيكم الحق، حسبي الله ونعم غادي الوكيل نشوفوا فيكم. الذنوب فيما غيخرجوا، واش فيك ولا فيا. الله ياخذ فيك الحق، طلق مني. دابا سكتي، سكتي، ما بقاش باغي نسمع صوتك، الله ياخذ فيك الحق، حرمتيني من الولاد يا رب الحرام، غتخرجي حفيانه بحال هكاك. سمعي، الاولى طلقت على قبل الولاد، علاش انا شنو كندير لكم؟ انا شنو كندير لكم تخليوني بلا ولاد؟ وانا باغي الولاد، كاع صحابي ولدوا، كاع صحابي شادين ولاد وكيدوروا بهم في الزنقة، الا انا درت لكم، الله ياخذ فيكم الحق. حرام هاد الفانيد ديالك. عليك ماشي ديالي، الله ياخذ فيك الحق انت وامك. خرجني حفيان وما كتعدى فيا، تعدى عليا وضرب فيا، الله ياخذ فيك الحق، حسبي الله ونعم الوكيل فيك وفي امك كيف ما ظلمتني، الله يجيب لها اللي يظلمها يا ربي، تاخذ لي حقي منهم بجوج يا ربي. ايوا نهار كبير وليدي. كبير بك امي انت، مرحبا بك في دارك. الله يبارك فيك نبيل، مرحبا بك بنيتي. بارك الله فيك خالتي. ها الوالدة، مهمتي، ها المراة تهلاي ليا فيها، مهمتي هي كلشي، كلامها هو اللي يتقال وكلامها هو اللي تسمع هو اللي تسمع. شوف كون هاني، انا نحسبها بحال مهمتي ونديرها في عيني، يا ويلي حنا هنا شحال عندنا من خالتي. بارك الله فيك بنيتي، بارك الله فيك، يا عم ربي يجيبنا غير الصواب. امين خالتي. شوفي راه ما يدوم على المعقول، وانا راني انسانه dégourdie ومعقوله وحادكه ودريويشه، عديها مع نيشان وخالتي غنتهلا فيك ونديرك في عويناتي. واش انا بنيتي انت، انا راه عارفه بنيتي عندي بنياتي، وراكي عارفه بنيتي اللي كاينه، خاص بنادم يدير الماء منين يدوز، وما يكون لا مشاكل لا صداع. هادشي ملي قلتي لامي انت هاد الكلام وبغيتي تهلاي فيها، ياك اليوم ضربنا اللاك. هاد السيمانة لا والسيمانه الجاية ان شاء الله غندير لك العرس في القاعة. شوف انا ما باغا لا عرس لا والو، انا ما عنديش مع التبذير، داكشي ديال العرس راه نزيدوه في شحال من حاجة في الدار. مزيانه. حارمه راسك. واش غنقول لك اوليدي، هي اللي تعرف، وهي هي راه قرات لك غير الحر وقالت لك بلا ما تخسر الفلوس وتضيع الفلوس، راه قالت لك الصح. هرس قد ما خسرنا فيه الفلوس بنادم داوي داوي، اللهم خلينا بحال هكا دوك الفلوس نحطهم دوير الزمان. صافي وليدي تا هذاك كلام زوينة بنيتي. على لا ما يكون غير خاطرك، الكلام اللي قلتيه هو اللي كاين، وان شاء الله غنعوضك بها وناخذ لك السنيسه ديال الذهب. ايوا لا كان فلوسنا ونخزنوهم في الذهب مرحبا، ما كرهت حتى شي سرتله. هي بنيتي تستاهل بنيتي، مالها تستاهلي فيها العيب. الجنة. لا بنيتي كلشي تستاهلي ان شاء الله، عندنا فيها الدار. وكما قالت امي مشي فلوسني تيبقاو مخزونين، وراهم مخزونين في الذهب. داكشي اللي كاين بنيتي. نوض البيت نقاد الحوايج. سيري ارتاحي. يلا خالتي انا مشيت. اللي تسالي جلسي وارتاحي. نجيب هنا قرب ليا ونوريك حرب النساء تبارك داوي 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 تينا ذهب. تمنى حنا سيدي يلاه جيت وليتي تقول لي باغي نشري لك ستة وانت تسطيتي ولا ما نجيب لا عرس لا والو. هي ما باغاش العرس وانت مالك انت شحراك شطاطك، هي اللي راه كيهم العرس تاع راجل. وزعما ماشي منها ناخذ لها السلسلة. ما تاخذ لها سلسلة لا حمص. اويلي باغي تاخذ لها سلسلة ب 7 مليون. جيبها لك انت. يا وليدي انا لا كنتي تجيبها لي راني قريتك وضربت عليك انا راه وليدي الله يرضي عليك. وصافي نجيبها لك امي مشيتي، وزعما انا يلاه النهار الاول في الزواج وليدي انا راه ميمتك والضياف اللي ديامو جايبه وانا اللي دايما لك تجيب لها هي سرتله، غدا بغدا تتحرك تدير لك السرتله. ولكن الصراحة مهمتي كلامك على حق، غنصدق جيب لها السلسلة وندسرها ودير ليا كيما داروا ليا الاولى والثانية. حتى ورجعتي الاولى للهضره. الاولى كرشها كحلة، الاولاد لوتاد، والثانية تشرب ليا في الفانيد، والثالثة اللي تدسر. الثالثة تجمع لك حب وتبان وليدي. انا راه باقي مهمتي غندي بريك كلام المراة سمعوا ما ديرش به. صافي. خرج قلتي لي مهمتي بايه ورجع بنسيت. صافي هذه هي الكلام اللي بغيت منك اوليدي. صافي. الله يرضي عليك. نوضي عمري لي شي انا غنوض لا نعمر شاي القهوة يكون ولا شبشب أتاي لا اتاي امي بالشيبه. اتاي صافي كون هاني وليدي كاع غنوصيك. عمري لي اتاي بالشيبه امي مشي، وانا مع العيالات ها بيا ولا بيهم. يا بنيتي اسيه انتي بسم الله عليك، صباح الخير. خالتي خالتي شحال الساعة راني ها. ايوا بنيتي ما عرفتيش مني قلت لك صباح الخير، خاصك تفهمي شناهي. على بنيتي تي تبارك الله بني جيتي نعستي بحوايجك. خالتي مع عييت قلت ارتاح شوية مع دارني راسي، وعاد ديك الساعة نوض نبدل يا بنيتي نوضي ديري لنا شي مسمنات ولا شي حريشات ولا شي كيكة في الفران، ورينا حنة يديك. ايوا تاتي ندوقو طيابك من اول مرة نشاركو الطعام. خالتي زعما انا راه باقا عروسه وما خصني ندير والو اليوم، وانا عند جيت وعيانه وضاربه الطريق. خليها خالتي حتى الغدا وديك الساعة نوجد لك اللي بغيتي. ياك ما جيتي من داركم حتى لعندنا على رجلك، وجيتي راكبه في الطوموبيل، وجيتي متكيه مكسله وكتقول لي بني راه جاية عيانه، وانا كنعرف العيانه هو اللي كيجي يضرب واحد 20 كيلومتر على رجله. ولكن خالتي هاد الهضرة ماشي وقتها دابا، خاصك هاد الهضرة ما تقولها ليا تدوز 7 ايام، وانا باغا خالتي يلاه عروسه جديدة. يا ويلي 7 ايام، 7 ايام حتى 7 ايام راه خاصني نكون حفظت عليك كلشي، كلشي وليت حفظته وعرفته ودقته. خالتي الوقت قدامنا مازال تحفظي وتعرفي بزاف د الحوايج. هانتي ها خلينا نرتاح خالتي وان شاء الله ما يكون غير الخير. مهمتي واقيلا هادي حتى هي غتكمل ليا اللي باقي، هادي غتجمعهم ليا كاملين في دقه وحده، باين ليا العربون. ما سمعتكش خالتي، علاش كتبرقمي تما؟ هضري مزيانه خالتي باش نقدر نجاوبك. تجاوبيني؟ ياك ما بنيتي وديناتك ما مغسولينش ليك مزيان، الا كانوا ما مغسولينش جيتي عاد لي تغسلهم ليك، والله بنيتي تتولي تسمعيها وتحفظيها طايره. واه خالتي ما عرفتش علاش كتعاملي معايا بحال هكا، واش ما راضياش بهذا الزواج مع ولدك؟ لا بنيتي ماشي ما راضياش، ما كنرضاش بالمرض اللي كيجيبو يديروا لي عيالات الاولاد، حيت اللي جات تجيني مريضه، كل وحده كتجيني مسطيه بشكل. الله يهديك خالتي، انت باقا ما عاشرتيني ما عرفتيني، وانا زايدون عاد تزوجت بولدك، حشومه تستقبليني هاد الاستقبال من النهار الاول تنكدي عليا. ودابا بنيتي سمعي مرض ومات، داك اللي قال لهم مرض ومات هي ديالي انا وياك. دابا انا غادي نوض ونوض يا بنيتي، الكوزينة راه هي راه كل ماعن كيشطحوا فوق هذاك، خليني انا غادا خارجه نقضي واحد الغرض. وانا دابا بنيتي ما ربنا نجي نسيبك درتي شي مسيمنات ودرتي نفس. يا ويلي دي مالها لا شي ما مسلكش في الدار، كيبان لي خصني نقلب الصمطه. ايه يا ربي على عدوزه كي دايرة العافية ولا هي، يا ربي السلامة. سيري المسمن غنشري 5 ونحطهم لك في الطبسيل، خليني نكمل الراحة ديالي. الله شحال زوينة هاد الناموسيه. وليده امامك شداتك الشقيقة، خرجتي في الصالون السوق ولا شنو؟ شدتني الفقصه، شدتني الشقيقة. شنو الفقصه امي شادك؟ يا وليدي بغيت نعرف ما عرفتك صقع ماشي صقع، بغيت نعرفك مسخوط حاشا ولي الله ماشي مسخوط، ما عرفت وليدي شنو واقع لك في حياتك. المهم انا ما بقيت فاهم حتى شي حاجة، واش كاين شي حاجة قولها لي فاس. انا وليدي غنقولها لك فاس دابا، هذيك الكارثة عاوتاني اللي جبتي يا وليدي شاده السداري، جيت نهضر معاه بالاداب زعما نسحبها بحال بنيتي، هي وطارت فيا واحد الطيران يا وليدي، وراتني وجهي في المراية. اييه وعلاش هادشي زعما؟ ها وليدي نعاودها لك بحال الخرافة، قلت لها جيت عدا، قلت لها واسيه وبنيتي، وزعما زدت هذيك بنيتي، قلت لها انت بنيتي راني موحشي عشي مسيمنات، هذا بنيتي عجنيهم ديريهم لينا، وهي تنوض لحت المنطق وهي تقول لي ما كيتسحبي راسك جايباني خدانه عندك. سيري. قالت لي خليني انا ننعس، يلاه جاتني النعسه شد فيا النعسه الحلوة وتي جيتي فيقتيني خلعتيني، كنت في واحد الحلم علم بزيناتو. امي زعما يلاه جناها وباقي باقا جديدة ودغيا تزربي على الوالدة تقول انا طيبي ونوضي عجله ديري مسمن. يا وليدي ما فيهاش العيب، حنا قلنا نهار الاول يموت المش، اللهم نوضها دابا. كنت غادا نمشي نقضي الغراض ونجي نصيبها طيبة المسمنات، يا ناضت فيا ديك ما معوله، لا لا اليوم لا غدا لا بعدو، باين من نهارها. لا بصح اميتي راه قلناها المرة الاولى، قلنا داك الاولاد دسرناهم وكنا نقولوا لهم الكلام الزوين والكلام الحلو وخرجوا فينا، والله ما نتفرقوا عليهم من الاول. قول لهم اللي بغيت تنوضي فيها بغات تنوض فيك. هادشي اميتي ما تبقاي كاع معصبة. ندمت علاش ما ناضتش. هادشي ها السنيسله اللي قلت لك، هاي تقولي الراد على عيني العديان هي الاولى ديالك. الصراحة كان عاجباني هاد الكورميطه وليدي، والله الله يرضي عليك. ديرها في عنقك امي، شوف وليدي ديرها في عنقك سلسلة، ديرها في عنقي راه ما رخيصاش، راه بالطابع عندي كلشي ديالها. المهم دايرة تقامت عليا ب 4 المليون. صافي انا غندخل لهاديك الميكروبا كنت غنجيب لها هي الساعة ما تستاهلاش. اسمح وليدي، دابا ملي جبتي ليا السلسلة كاع ما تبقاش ناكلها، خليها سحبني انا ساهله، لا عطاتني نعطيها، قول لي اخرجي ثاني شان وصافي امي انت صافي عطيك الحرية. صافي وليدي ملي جبتي ليا دي والله حسيت الشقيقة بدات تعيط. الحرية ديالك امي انت اللي بغيت ديرها ديرها. انا امي انت اللي قلتي لي ديرو دير، اللي قلتي لي لا لا انا نقدر ندير السخط ديالك. لا وليدي الصراحة زوينة التمثيلية اللي درت، سلكتني هي جابت لي الله كورميط، والله الا زوينة هذه. المرة الاخرى غندير موت احمر غنموت كاع. ويا غبرتي من نهار تزوجت ما طليتي عليا، ما جيتي تشوفني ما والو، مالك؟ راه كتعرفي يا سي هادشي يلاه مزوجه خصك تعيشي بعدا انت وراجلك، ماشي ديما بقى جنب برصتكم هنا. هاي واحد العقيسه بعد كندير معاها. ما علينا خويا، دابا علاش جيتي ما كاين باس؟ وراكي عارفه اسيا خوك راه محنسر الفلوس قسما بالله، وراكي عارفه ما عندي منين نجيب. عارفك عاد دورة تبكي وتشكي، حتى فاش كنت خدامه ما كنت كنخلي ما ندير لك. اسمع ما عنديش espèces دابا، راه كلشي في البنكه. والله صيفط انا صيفط لك ال RIB ديالي وصيفط verser ليا. عندي شحال من مرة فيرسينا لك حتى نتايا. شوف غندوز لك واحد 1000 درهم وكاين ما تجيش عندي هاد الشهر. صافي 1000 درهم هي اللي كاينه. ويلي خويا بغيتي تقدد. السلام عليكم. عليكم السلام خالتي، هذا خويا. كتعرفي وليدي انا ما عرفتكش وليدي منين دخلتي وكي درتي تا دخلتي؟ وجهي عند اختي خالتي. خالتي حليت عليا. جي عند اختك، مال اختك عندها دارها ديالها بوحدها وما عرفتش الدار فيها اسره ديال العائلة. ويلي خالتي حشومه، راه خويا زعما جاي يشوفني، شنو كتقولي لي بحال هكا؟ خوك جاي، خوك نهار يبغي يجي وناوي يجي هو وامك، وزيد خوك جاي جي لابس عليا انا هاد الشورت انا حاجة غير يلعب الكره بحال جاي terrain. شوف 1000 درهم غتوصلك اليوم. كيفاش 1000 درهم؟ خالتي غنوصل خويا الباب وغنرجع نهضر انا وياك. غير غنعرف انا كيفاش فسري لي 1000 درهم كيفاش. شفت فلوس ولدي ولاو كيتوزعوا. سير سير بلاتي خويا نمشي معاك حتى للباب. اجي لهنا فين غتمشي مع الباب؟ مال هو عوار؟ خويا سير بسلامه. قولي لي كيفاش 1000 قصت 1000 درهم كيفاش اخويا دابا نعطيك 1000 درهم؟ ما فاهميني. ودابا خويا طلبني وما خدامش وقال لي عطيني 20000 ريال، عطيتها لي. فين عندك انت المشكل؟ عندي المشكل انت ما خدامه مردامه، عندي المشكل هذوك راه فلوس ولدي، جيتي انت تهزيهم تعطيهم لخوك، كيفاش تعطيهم لخوك؟ ودابا انت فين عندك الضرر؟ ياك رزق راجلي وعطاني انا، ودابا خالتي كتبقاي تحكي على الدبره وانا ما درت لك والو. رزق راجلك تضربي فيه السرويه تدوي. والله الا السيد عذار تاعيا جاي لقاها واجدة. شوفي انا راه عييت ما نصبر لك، عييت ما نصبر لك. كيحسب لك داك الهبال اللي كديري على دوك العيالات اللي طلقتي تحابيني بحالهم باغا تركبي عليا، وبربي تنشدك ونقتلك. كتفهمي؟ وهادشي تقولي لنبيل غنوريك. لا ما نقولش لنبيل غتلقي مني قجيتيني قجيتيني مزيان هادي. لا غندخل سوق راسي. كنس كاموني يا ربي السلامة. كتشوفها بالريحه حتى كتحكى. وانا سميتك مرا قوليها لولدك، وانا ولدك انا خويا غنصيفط ليه 2000 درهم في شهر داك انتيايا. زوينة هادي والله الا بغيت ترطب معاك، ولكن انت ما خليتينيش بغيتي تصوفجيني. انا غنوريك. مساء النور. يا الله السيارة قلت لك مساء النور، ما كتبكي. مساء ما عرفتش اش غنقول لك، واش الورد ولا الياسمين ولا شوكه حمار ولا ما عرفتش اش غنقول لك. شي ما كاينش عندك؟ مالت ليا كيبان ليا الزواج هذا ما منوش باين، عاوتاني خالتي غادي تطلقك. علاش تطلقني؟ انت ما دايرة ليا والو، بخير. عارفه راسي ما دايرة لك والو، ولكن امك هي اللي دارت ليا. واش دارت لك امي؟ سلخاتني. سلختك؟ آه. علاش درتي لها امك سلختك؟ شوف سول امك الله يرحم لك الوالدين، انا غنعيط لدارنا نجي نجمع حوايجي ويديني با. مالنا اخويا على الزواج الملاوط وعلى هاد الدل. امك شداتني وقجقجاتني وبدات كتغوت عليا وضرباتني وما خلات فيا غير اللي نسات، وبقات كتجبد ليا الشقة وتمر. واش امك زايدة في شي كوزينه؟ كتهضر على الشقة بزاف، او الشقة ما كيساليش، اللي درتها ما تعجبهاش. فهمتش انا هاد امي مالها انا معصية ومقصحه راسها، وانت متاكدة ما درتي لها حتى شي حاجة؟ هي اللي هي راه صافي خويا، انا اللي درت، سمحوا لي مسحوها فيا، انا بنت حرام وما نسواش وانا ما مزياناش. واش انا كنشكي لك بالعقول وانت كتقول لي اش اخبار الدراري؟ سير سولها وتشوف اش دارت ليا. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله الا عييت، والله عييت، وليت الضحكة في الفوام، ولا كلشي ينعت فيا الغادي والجاي، زوج طلق زوج طلق زوج طلق. شوف اخويا، اش انا مسخط الوالدين؟ انا بنت الناس والف واحد يتمناني، ولكن امك غادي تطلقك عاوتاني وغتمشي تجيب لك شي وحده اخرى وغتعدى عليها وغتطلقها لك حتى هي. ولا بقيتي بزوج طلق زوج طلق، عمر شي وحده ما غتبقى معاك. لا لا لا، اش انا امي غتبقى تهبل وانا نمشي معاها في هباله؟ شوف في واحد التفليقه انا مس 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 مش قداش بوق كتعقرني. دابا تمشي تطاب الراس وطيح ليا روح انا امي في الدار. نزلت عليا بالكاسرونه. ناري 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 ناري، امي باغا تطيح ليا روح في الدار. امي غادا وكتكبر وغادا وكتصغر في عقليتها وفي راسها وغتسطى وغدير لي شي كارثة في الدار، وغنبقى تابعه انا، غنبقى تابعه المشاكل والصداع والطلاقات. امك كتخليك باير. راسي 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 راسي. انتي ديري ليها اي ضربت قاعدة، طحتي مع مرت باك عدوزتي. وليده يا وليدي هان هان. والوليده، واش انت امي ما كتحشميش؟ واش امي انت غادا وكتكبري وغادا وكتصغري في عقلك؟ واش امي انا غنبقى نولي ضحكه في الدرب كلشي ينعت فيا؟ واش انا غنبقى امي زوج طلق نبقى حياتي كلها محاكم؟ كيفاش يا وليدي بديت نصغر هكاك يا وليدي؟ معيور معيور هذا انا اللي ولي وصافي، انا بديت نصغر وانت بديتي تكبر. وانت معيور معيور وانا شوها شوها. واش انا امي انا المحاميين والرؤساء والقضاة ديال المحكمات كلهم ولاو يعرفوني، غنجي قدامهم يقول لي انت ولات المتزوجة طلق صافي زيد. واش امي انا غادي في هاد الحالة ما عرفتي لي دارها وباغا طيحي لي روح كاع نفرق على راسها بكاسرونه. واش امي انت معنا طيح علينا باطل، كون ضربتها بكاسرونه كون راني مشيت للحبس. شوفي امي نقولوا الاولى لا والثانية ونزيدوا الثالثة حتى هي امي، واش هادو كلهم فيهم الغلط؟ امي على الشيطان، امي بعد لي المشاكل. طيح علينا امي خليني امي انا نكمل مع بنت الناس ونولد مع وليدات امي. واش انا نبقى غادي طلق زوج طلق؟ انت مالك وليدي انا ريت تعبت قالت لك جوج كلمات تميتي جايين عينك خارجين عندي، انت فين الشيء اللي انا ضربت عليه طيح علينا باطل؟ امي راه انا ما كنبغيش ندوي، انت راه ديريها وتفوتي لي. راه الاولى قلنا لا والثانية لا ونزيدوا الثالثة حتى هي كتظلمك وكتحكر عليك. امي راه عيقتي بزاف، وانا امي هذه راه ما غنبقاش نطلقها، حيت راه بصح نيت راه المرة اللي غنبغي نتزوج المرة الجاية تقول لي انت مزوج ثلاثة وغتزيديني الرابعة، ما تقبل عليا حتى وحده امي. وانا امي راه ما بقيتش باغي المشاكل، وهاد بنت الناس بانت لي معقولة. صافي يا وليدي وساليتي كملتي دابا يا ها امك دابا ما تقتيش فهمني، قلت لك انا راني ما قربتش لها، هي دا قالت لك راه طيقتي كدبتيني دابا انايا. شحال قد نبقى نتيق فيك امي؟ راه تيقتك من قبل وجدت المشاكل راسي وطلقت الاولين ونزيد طلقت الثاني حتى هي. يلاه وسامعي قال لي ولدناهم بغاو يوليو يربيونا صافي، قال لي ولد السطل قد القب دغيا تاق في المرا وجاي امو عيني خارجين ما كراش كره صوتني. اش من تربيه امي؟ اش من تربيه امي؟ مزوج ثلاثة العيالات وباغا تحيدي عليا الثالثة هي باغا تطلقيني منها ونبقى انا غادي زوج طلق وباقي صغير. امي انا راه وليت كنحس براسي عالة لا ولاد لا حتى شي حاجة امي. يا ويلي راه ثلاثة راه تا كل وحده كتجيبها ليا فيها عيب. شوفي امي العيب ما يمكنش يكون فيهم كاملين. امي على الشيطان سيري صلي لك ركعات ويديك الله. بسط لي انا في راسي سير تزنت لك على ودك جيت تكذب عليا انا اللي يطيح علينا باطل. انا راه باطل طيحت عليا عباد الله. اسيا وبنيتي هزي راسك وشوفي فيا اسيا، انا راه ما غنبقاش ديك خالتك اللي كتنهضر معاك حرشه. هاتي سمعي بنيتي الله يرضي عليك بنيتي، لما سمعي خلي هذوك الحوايج وتصنتي ليا. انا واخا هكاك بنيتي كيما كان الحال راه قلبي بيض، واخا فيا ديك النوضه راه بنيتي راني كنرجع وراني تراجعت لقيت راسي شحال تاع اغلاط درت. هادشي قلبك بيض وفوق هاد النوضه ومرونه قبيلة على قدها. وشحال من مرة طلقتي لولدك وبقيت لك غير انا بغيتي دوزي ليا، ما حشوماش عليك اش درت لك؟ حاشا بنيتي، حاشا بنيتي، انا يهودية وسلمت بين يديك. انا بنيتي داكشي اللي كنتي كتعرفي فيا تقولي وحده ما غتبقى فيا من داكشي. انا راه بنيتي كنعس على المخدة وكيوقفوا عليا عيالات ولادي الاولات اللي كنت الغريب كندير ليهم. عاد صانطي ليا شحال من غريبة درت. قولي لي حلي لي هادشي، واش ربي غيسامحني ولا ما غيسامحنيش؟ انا غا بديتي غنعاودها لك بحال حكيتها لشي واحد في شي استوديو. شي داكشي اللي باغا تعاودي ليا في خباري، وعارفك دوزتي عليهم العذاب، وعارفك انت اللي طلقتيهم من نبيل وكنتي كتحطي عليهم الباطل باش ولدك يطلقهم. سمعي العدوسه اش غنقول لك، لا بغيتي ربي يسمح لك غتمشي عند دوك العيالات كاملين، دوري عليهم وحده بوحده، اللي لقيتها هي هذيك، اللي ما لقيتهاش تزوجت. طلبي ربي يسمح لك، صلي بالليل وبالنهار وديري قيام الليل، وسيري قولي لي الله يرحم الوالدين سمحوا لي هذه، لا سمح لك الله. حيت اللي بينك وبين العبد خاصك تسامحي انت وياه، واللي بينك وبين الله راه كيغفر لك فيه. واش غنقول لك بنيتي، راه داكشي بنيتي الا جيت عندك قلت زعما كيايا، حيت نعاود لك بنيتي، حيت انايا مرت ولدي اللي كان جاب هي راه الصراحة راه كانت كتولد، راه انا بنيتي اللي كنت كندير لها الفانيد وكندير لها في العصير وكنعصرو ونجيبو لها تشربو، وقلت باش ما تولدش، ما بغيتش تولد مع ولدي. انا عارفه هادشي. والثانية كنت نحط على بنيتي في الباطل، هي ما فراسها والو. والله يسمح لي ويغفر لي يا ربي، تسمح لي وتغفر لي كنت ندير. شوفي انا راه زوينة والله عمرها دار درويشه. شوفي انا نقول لك كلمة وحده احسن من جوج، بغيتي تشدي معايا الطريق مرحبا، حنا راه خوت سمينا على عسيله، انا راه نعطيك الثقار واللي بغيتي نديرها لك. بغيتي تبداي تنوعري عليا وتنوضي عليا في المشاكل باش تفرقيني مع ولدك، لا لا لا، راه والله تنولي كرينتك. شوف بنيتي، attention بنيتي داكشي كله ما طلعني منه والو، واللي دابا كنعس كلهم يوقفوا عليا ونكذب عليك بنيتي. شوفي انا بنيتي قلت لك يهودية وسلمت بين يديك، انا وياك مع السمن ومسامحه بنيتي، وغنمشي لعند دوك الاخرين الا كنت لقيتهم باقيين في ديورهم نطلب منهم لا بغاو يسامحوا ليا. شوفي خالتي انا مسامحك دنيا واخره، ولكن الا تبدلتي انا معاك. صافي بنيتي، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك بنيتي. الحمد لله مني اعترفت بالغلط ديالها. ودي على العديزات، تهلاو في عيالات ولادكم، تهلاو فيهم، خصوصا اللي كانوا ساكنين معاكم، راه هما اللي غيبقاو معاكم وهازين بهبالكم.